والراضي. وسيد الرئيس والرئيس والراضي. الشيء اللي ديال فرنسا ديال السلومات اللي تعطى بالمايا المايا المايا ليه الخيا بالمطا بالمرسى اللي غادي تكون اكبر مرسى افريقية، وغادي يجيو المستثمرون هما اللي غادي يجيو. والغلات الفلاحية وجرأتهم ومبادرتهم الشجاعة. السيدة النائبة. جدا. ماشي شغلك سيد رئيس، ماشي شغلك، ماشي شغلك. هذه الفوضى من هذه الحكومة، السيد الرئيس ماشي شغلك. خلوني نتكلم ولا لا؟ اما نغداو نجيو رفعوا الصوت والسب والشتم والكلام بدون مسؤولية، يعني هذه الطريقة ديال الديمقراطية راه ما كاينه حتى شي بلاد. شوف الله يخليك، بغيتي تخرج ولكن اجلس. وين هذه؟